मैं एक ऐसी शख्सियत को अब दावत देने जा रहा हूं जो इंशाअल्लाह थोड़ी देर अरबी में तकरीर करेंगे। आप लोग हमेशा उर्दू में तकरीर सुनते हैं और अरबी से अक्सर लोग अब वाकिफ़ भी नहीं है सिवाय तालिबात और मुअल्लिमात जामिया के। तो आप लोगों को भी एक नया तजुर्बा होगा। सुनिए कि अरबी ज़ुबान भी कैसी बोली जाती है, क्या बात बताई जा सकती है, क्या किस तरह जो है खिताब होता है। तो मैं दावत देता हूँ यानी दुक्तूर उबैदुल्लाह शाफ़िई को। ये जो है मक्के मुकर्रमा में जो उम्मुल क़ुरा यूनिवर्सिटी है, जो कुल्लिया है, जो बहुत बड़ा इदारा है, बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, इस्लामिक यूनिवर्सिटी, उसमें ये प्रोफेसर हैं यानी लेक्चरर हैं, टीचर है उसके अंदर। तो उसके अंदर ये उसूलुद्दावा, उसूलुद्दीन और जो है तक़ाबुल अदियान ये जो है पढ़ाते हैं। यकीनन बहुत बड़ी शख्सियत हैं। तो इनकी तकरीर इंशाअल्लाह अरबी में रहेगी। इंशाअल्लाह सुनने की पूरी कोशिश कीजिए। थोड़ी सी गलती माफ़। इन जो खतीब मोहतरम है अभी जो आपसे खिताब फरमाएंगे अरबी में, उनका नाम जो है अब्दुल्ला अल शफ़ीई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदह व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहा अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अर्हाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाहा वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अम्मा बअद फ़इन्नी अहमदुल्लाह सुब्हानहु व तआला أن مكنني من هذا اللقاء الكبير والذي أتاح لي فرصة إلقاء هذه الكلمة، ولا أقولها محاضرة لأنها تكون مختصرة بإذن الله. كما أشكر الأخت الفاضلة الشيخة نهيرة على إقامتها هذا الحفل العظيم والذي هو بعنوان سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن في هذه الأيام وبعض المسلمين الذين خرجوا عن منهج الله سبحانه وتعالى والذين ابتدعوا هذه البدع، الذين يقيمون ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم واحتفاله، فجاء هذا اللقاء في هذا الوقت المناسب. وحقيقة أنه ينبغي أن يكون تعظيم النبي صلى الله عليه وسلم وبيان سيرته وفضائله في كل الأوقات، ولا يختص بوقت من الأوقات كيوم ولادته كما هو الآن. ورأينا كثيرا من المسلمين في البلاد الإسلامية وغيرها يقيمون هذا الاحتفال
وحقيقة هذا الاحتفال غير وارد عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولا شك أن هذا الاحتفال أو الاحتفال بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم غير وارد في الشريعة الإسلامية، ولم يأمرنا به المصطفى صلى الله عليه وسلم بذلك، ولم يقم الصحابة بهذا الاحتفال، لو كان خيرا لسبقونا إليه. فلذا يعني هذا الاحتفال وهذا الوقت جاء مناسبا للرد على أولئك الذين يقيمون ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن كما قلت أننا نذكر ونتذاكر سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في كل وقت وآن، وندرس أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم ونعمل بها ونطبقها، ونقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في كل أوقات ونتمثل بها، ونتمثل بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم ونعمل بها، ونعمل بكل ما جاء من أقواله وأفعاله وصفاته، نتصف بما كان يتصف به النبي صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ينبغي لنا أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم أسوة لنا في جميع حياتنا، في معاشرتنا وفي معاملتنا وفي جميع شؤون حياتنا. فهذه هي الطاعة، وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وإطاعة الرسول هو التمثل بأقواله وأفعاله وتقريراته وصفاته. وهذا معنى قول الله جل وعلا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. فجزى الله الشيخ نويرة على إقامة هذا الحفل الكريم وهذا اللقاء العظيم في هذه البلدة التي يحتاج إليها كل مسلم، وأيضا الدعوة ودعوة غير المسلمين إلى الدخول في هذا الدين العظيم وفي الإسلام، لأن الأمة البشرية كلها مدعوة للدخول في هذا الإسلام. ونبينا صلى الله عليه وسلم ليس مختصا أو رسولا لأمة واحدة فقط أو للعرب فقط، وإنما هو رسول البشرية جمعاء. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما معنى للعالمين؟ لكل البشرية، لكل الأمة، سواء كان يهوديا أو نصرانيا أو بوذيا، فهو مطالب بأن يدخل في هذا الإسلام. والله تعالى لا يقبل منه أي دين، سواء كان دينا نصرانيا أو يهوديا أو بوذيا أو غير ذلك، فالله تعالى لا يقبل منه هذه الديانة. وقد نص الله تعالى على ذلك بقوله: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. فإذا رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم مبعوث للعالمين أجمعين، وله أدلة كثيرة. وجميع الأديان أيها الإخوة والأخوات قد نسخت بدين الإسلام، كما قلت: لن يقبل الله تعالى أي دين كان وأي شريعة كان. واليوم أيها الإخوة
وهناك خلط يعني يخلطون الأمور ويقولون بأن الديانات كلها صحيحة، ويقولون من هو على دين أو على اليهودية أنه صحيح، ويقولون أيضا أن من هو على النصرانية فهو صحيح، ويقولون أيضا من هو على البوذية وعلى عبادة الأصنام يقولون هذا أيضا صحيح، ويقولون كلنا نعيش إخوة متحابين. والله ليس كذلك. جاء في صحيح مسلم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده ما يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن به إلا دخل النار. الله أكبر. الناس يقولون حتى هذا الذي يعبد الصنم والذي يعبد البوذا والذي يعبد الكريشنا ويعبد فلان وفلان، أو الذي يؤمن بالمسيح عيسى عليه السلام، أو الذي يؤمن بموسى عليه السلام، يقولون نحن أيضا ندخل الجنة. فهذا والله فهم مغلوط وفهم غير صحيح. فتنبهوا أيها الإخوة، أيها المسلمون، وكذلك غير المسلمين يتنبهوا أن من مات وقد سمع بالنبي صلى الله عليه وسلم وسمع دعوته وسمع أن الدين الإسلامي هو الدين الأخير وأن جميع الديانات قد نسخت بالدين الإسلامي، ثم لم يؤمن بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم ووصلته الدعوة، فوالله ثم والله أنه يدخل النار إذا وصلته الدعوة. يعني يمكن هناك قد يقول قائل: لو إنسان لم يتصله الدعوة وكان في بلاد نائي أو في قرية أو في أي مكان ما بلغته الدعوة ولم يدري عن رسولنا صلى الله عليه وسلم ولم يدري عن محمد صلى الله عليه وسلم ثم مات، فهذا الله سبحانه وتعالى قد يتولاه في ذلك، إما أن يختبره في الآخرة أو يسأله لماذا لم تسلم، لأن عندنا في المفهوم الإسلامي وفي دين الإسلام من لم تبلغه الدعوة ولم يبلغه هذا الدين فهذا تحت مشيئة الله سبحانه وتعالى يفعل به ما يشاء. أما من وصله الدين وعلم أن هذا الدين هو الدين الإسلامي وهو الدين الأخير وأن جميع الديانات منسوخة ثم لم يؤمن بهذا الكلام ولم يؤمن بهذا، فهذا مصيره في النار. يعني يا أخوان أيها الأخوات، كثير من الناس الآن خلط كما قلت، وفي هناك أيضا دعاية، يقول كل واحد أخو الآخر، المسلم أخو النصراني، أو يقول أخو اليهودي أو الأخ البوذي. لا والله، لا بد أن يدخل في هذا الدين الإسلامي. فهذا لا بد أن تنتبهوا أيها الأخوات والإخوة على هذه القضية المهمة جدا، لأن الرسولنا صلى الله عليه وسلم جاء لإنقاذ البشرية من الجهل